سلامات يا حلوين، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وعافية. انا في راس النشاوي، واليوم جايب لكم فيديو كتير حلو حيكون من القرية العالمية بدبي. طبعا هون في اجنحة وفي اقسام كتيرة، وراح شوف شو في اماكن حلوة وشو في شغلات حلوة بقلب القرية العالمية، كمان راح صور لكم اياها يا حلوين لحتى تتابعوا معي وتكونوا معي لحظة بلحظة. طبعا يا حلوين لا تنسوا تدعموا القناة، تشتركوا بالقناة وتحطوا like على الفيديو اذا عجبكم، واذا عندكم اي تعليقات اكتبوا لي اياها اسفل الفيديو وراح جاوبكم ان شاء الله. وخليكم معي يا حلوين، وهيا بينا لنشوف شو موجود بالقرية العالمية. وهي الاجواء هلا جوا على مدخل القرية العالمية. هلا لحتى نفوت لجوا كمان راح يكون في عجقة اكثر واكثر، وفي شغلات حلوة كثير، فتابعوا معي يا حلوين لنشوف. من اول ما تفوتوا المحلات في طبعا هدول البوالين تبعات الاولاد اللي بيعلقون، والله يعين الاهالي يعني. ما شاء الله شو في عالم اليوم. وهذا أول قسم بيطلع بوجهنا هون، القسم التركي. عمل لها حبة موزة كلياتها. اسمه أليف بالعربي. فخلينا نتابع لجوا. وهون عندهم عصير، شوفوا ما شاء الله كله طازة. هونيك محلات حلويات، محلات ألبسة، وهون كمان محلات حلويات. ما شاء الله المنظر بجنن. شوفوا يا جماعة، هاي تركيا مشهورة فيها كتير هاي الصدفة، بحطوا عليها حامض وبيكون بقلبها رز. وهاي الحلويات وهاي الكعكة كتير طيبة. نكمل لجوا شوي. هاي عمك تبع البوظة كمان. شوف شوفوا شوفوا شوفوا. العب ارقص. How much? رجع اعطانا اياها فاضي يخرب بيته. رجع اعطانا محرم. Thank you. هاي اطيب بوظه، طبعا الاتراك معروفين هون بالبوظه تبعيتهم كثير طيبه. شايفين؟ يلا يلا. يلا يلا. هيك اللي اخذناها عن جد كثير طيبه والله. يلا. هون محلات نظارات. Thank you. هون كمان. Geldim ayağa. خلينا نكمل جولتنا، هذول حيضلوا طول الوقت هيك. طبعا مثل ما شفتوا هذا جزء من القسم التركي، هلا رح نفوت على قسم ثاني وراح اورجيكم شو كمان موجود هنيك، فخليكم معي يا حلوين. يلا نطلع نشوف. What is this? Mango Thailand. مانجو تايلاندي. Okay, I will take one. هاتوا لندوق نشوف شو فيه. هاي اعطانا اياها يا جماعة بالكيس، هلا عم نفتحها ومندوقها لنشوف شو طعمتها. مانجو تايلاندي. والله عندهم شغلات غريبة هون. Thank you. حتى تحت في. يلا تعالوا نروح ناكل تبعيتنا. ندوقها ونشوف شو هاي المانجو التايلاندية. والله طيبة. يعني مثل الشمام طعمتها، والله طيبة، بس بيعملوا شغلات غريبة والله هون. راح اقضي عليهم ونرجع نكمل جولتنا. يلا يا حلوين خليكم معي. فهلا يا جماعة بعد ما قضيت عليها لهي المانجو التايلاندية راح نكمل جولتنا. هلا قطعنا عن القسم التركي صار ورانا، وقطعنا عن القسم الباكستاني. انا ما صورت بقلبه شو في لانه كلياته اواعي، انا فت عليه زمان كثير، هذا كله اواعي. هلا صرنا عند القسم الاماراتي كمان، هذا في عبايات وفي شماخات وفي هيك شغلات كمان. راح اتخطى على الطريق هون كلياتها اكشاك اكل، وعندهم شغلات غريبة عجيبة. شايفين شو في عالم ما شاء الله. هذا لسه القسم الاماراتي. الاجنحة هون كتير كبيرة، يعني فيها محلات كتير، بس اغلبها عم يكون يعني اواعي وشغلات هيك لبس، ما فيها شغلات مميزة يعني. هذا عنده فطير مشلتت كمان. الفطير المشلتت معروف بمصر طبعا، بس كثير ثقيلة وطيبة والله. هاي اللقيمات هاي اللي بدنا نجربها هلا يا جماعة. الله يخليكم معي لنشوف. وهي يا جماعة شوفوا كيف بيعملوا اللقيمات هون. طبعا هي كل ما اجي على الامارات العالم بتقلي كل اللقيمات كل اللقيمات، فهلا بدي اجربها لهي. طلبت 6 حبات، هاي الوصل بيطلع حقهم 20 درهم. شايفين؟ شوفوا هونيك كمان ما شاء الله. هاي شوفوا هونيك ما شاء الله. طبعا عجق عليهم كثير كثير عجق. هيك بيعملوهم، كله صناعة يدوية وصناعة من أحلى ما يكون. شايفين كيف بيعملوها؟ نشوف على المنظر ما شاء الله. اللهم صل على النبي ما شاء الله. عند مين؟ هاي حتسوي لنا الصحن تبعنا. اللي بتنصحي فيه انت. شكرا. وهذا الصحن يا جماعة أخذناه هلا، تعالوا نروح ناكل. شايفين ما شاء الله. يلا تعالوا ندوق. وهي يا جماعة اللي اعطونا اياها هلا، هاي بالدبس عم بيقولوا، فراح نجربها ان شاء الله تكون مثل ما نصحونا طيبة، بس مثل النار ما شاء الله كثير سخنة. اوه مولعة. رهيبة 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 عن جد والله. والله اللي نصحني اكلها الله يجزاك الخير يا رب. كتار طبعا اللي نصحوني اكلها، وكل ما انزل على الامارات عم بنسى اكلها، بس والله بتستاهل كثير طيبة يا جماعة. اذا جيتوا شايفين اطلبوها وكلوها. طعمتها هيك العجينة تبعيتها مثل العوامه، بس كثير طيبة وبتقرش يعني، عرفتوا؟ هون بيحطوا معها دبس رمان، بيحطوا معها عسل، بيحطوا معها كثير شغلات، بس والله بتستاهل كثير طيبة يعني، لازم تذوقوها وتجربوها. انتم بتفكروها محشيه هيك، بس لما بتحطوها بتمكم بتعضوا عليها بتلاقوها كلياتها خلينا نقول خفست يعني، دابت بتمكم. كثير طيبة كثير والله. يلا رح اقضي على هاي انا وبنكمل جولتنا يا حلوين، خليكم معي. حطوا like واشتركوا بالقناة، حطوا تعليق وشيروا القناة مع رفقاتكم، وشيروا الفيديو مع رفقاتكم لحتى تكبر القناة بدعمكم. وهي يا جماعة قضينا على اللقيمات اللي أكلناها اللي صورت لكم إياها. رح نكمل جولتنا هلا لنروح على القسم السوري لأنه صار قريب هلا من هون، وراح أخذ لكم كمان لقطات من هون من الشارع كيف صار الوضع هلا، بس عتمت شوي الدنيا، فخليكم معي يا حلوين. يلا العالم كلها بتطلع هلا المسا لأنه هلا بخف الشوب. هلا هون عندهم شتاء، فصل الشتاء يعني، بس ولا في شيء من الشتاء، لا مطر ولا برد ولا أي شيء. وكمان من هاي الجهة مثل ما شايفين هون في فلافل وأكشاك أكل. طبعا هون من أحلى ما يكون. وهذا القسم السوري، وهي من جماعتنا من الشام. الله يسعدك حبيب القلب. وهاي القسم السوري، الله يسعدك حبيب القلب، والله عندي خير الله. ها. كارينا قطن رقم 1. أول ما تفوتوا على الجناح السوري، هذا من ريحة بلادنا. حبيبي الله يسعدك، شكرا حبيبي. وهي عصائر. بليلة بليلة بالملوكي بليلة. الله يسعده. والله بدي اخذ وحده بليلة طيبة. ايه يا سلام. يلا يا بليلة بطل. بليلة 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 بالملوكي، ومن الشام جابوكي، وبالطياره شحنوكي، على دبي ودوكي، طول الليل سلقوكي، وبالنهار باعوكي، على سناب شات حطوكي، ايفون 3 كاميرات صوروكي، يا عزيز 1000 ليرة انجليز. اي والله الله يسعدك حبيبي، حبيب القلب. بليلة fresh. يلا الله. الرمش بتنحف الكرش، بتبعد عنك كل حماية قوية وبتوش. والله حماتي درويشة. الله يخلي لك يا حبيب القلب. هاي البليلة يا جماعة اللي طلبناها من عندهم هلا للجماعة كثير طيبة والله، ريحتها بتجنن هون. بس تجوا لعندهم هلا بصور لكم اسمه هون بليلة بلبلوكي الرقم 38، بس فوتوا على الجناح السوري فكلوا من عندهم طيبين، ريحتها بتجنن. رهيبة والله. بليلة بلبلوكي بليلة. فكالعادة يا حلوين راح أقضي عليها وبرجع لكم نكمل جولتنا، خليكم معي. دار بلا كماشة حاجة اللي جمهوره المحترم الجورو شبه الغزالة سارحة اليوم مو مثل البارحة، شبه الغزالة زعلانة والله أحلى شباب. صبية بتزداد نشاط وحيوية. ولك يا عرسان 100%. فتحت الحنفية والمي مقطوعة. وكالعادة قضينا عليها للبليلة، وحنكمل هلا جولتنا يا حلوين، خليكم معي يلا. صرت لافف 10 مرات واكل من عندك. حبيبي الله يسعدك، ممنونك حبيبي. تاكل مرة ثانية. الله يرضى عليك، والله مبقين حبيبي، شكرا. هذا حلوياته حلوين يا جماعة كثير، هذيك مرة كمان أكلت من عنده، فيكم تشتروا من عنده حلويات So Sweet، رقم 16 من جناح السوري. السلام عليكم. اي هون محل ببيع عبايات كمان اسمه ياسمين الشام، رقمه 21 بجناح السوري كمان. لك شو ابن عمي؟ هون كمان للرسم اسمه شمس جاليري، رقمه 22 بالجناح السوري. شو يا بطل، كيفك؟ الله يسعدك حبيبي، الله يرضى عليك حبيبي، شو الأخبار؟ الله يعطيك العافية يا رب حبيبي. حلوة اللوحة. لاني هذا مزيل عرق بيشبه. الله يقويك يا رب. يلا نكمل جولتنا يا جماعة. وهلا بعد هالجولة الحلوة يا جماعة بدي أرجيكم أطيب شيء ممكن تاكلوه هون بالجناح السوري، أطيب بوظة ممكن تدوقها، مش بس بالجناح السوري صراحة، بكل دبي. الشباب هون عاملين جو بجنن، بوظة شكرجي، خاصة الشب هذا أبو عدي، صرت فيه ونام وأنا عم أقول بوظة سحلب وكنافة من وراه. بس راح أرجيكم هلا نبذة بس من الأجواء اللي عاملينها هون، عم بخلوا الكل مبسوط صراحة، الله يعطيهم العافية الشباب. هلا رجعت طلبت بوظة، شوفوا البوظة عندهم، البوظة الشامية المدقوقة اللي بتندق دق الأصلية. فيلي بيجي على الجناح السوري بالقرية العالمية بدبي يا جماعة لازم ياكل من عندهم. الوضع هون رهيب وجنوني، فخليكم معي لحتى أرجيكم شوي من العرض اللي عم يعملوه وعم بيحطوا السعادة بقلوب الناس، الله يعطيهم العافية يا رب. فيلا تابعوا معي يا حلوين. نافع سحلة العب من دبي على صيدا. ايوه بوظة، ايوه على الإبرية، ايوه احلى شباب والله. بوظة نافع سحلة الإبرية، ايوه بوظة نافع سحلة، ايوه بوظة نافع سحلة، ايوه حبيت حبيت تحت الشام شنو بوظة نافع سحلة، ايوه بوظة، ايوه العب نافع سحلة، بوظة نافع سحلة، ايوه بوظة نافع سحلة، اضرب، ايوه العب نافع سحلة، بوظة، ايوه بوظة نافع سحلة، بوظة، ايوه نافع سحلة، بوظة، ايوه بوظة على راسي حبيب القلب. اهلا وسهلا، شرفت يا حبيب القلب. حبيبي الله يسعدك يا رب. يا سلام عليك حبيب القلب. لك حبيب القلب ابن الشام. بس تجوا على جناح السوري يا جماعة تعالوا لعندهم، عندهم بوظة وعندهم حلويات. لك حبيب قلبي، لك على راسي، الله يخلي لي اياك، اهلا وسهلا فيك، على راسي اصلا حبيبي والله مولعين الجو هون الشباب. فهلا يا جماعة خلصنا من الجناح السوري، راح نروح على جناح ثاني هلا لنشوف لوين حتاخذنا اجرينا، لأنه القرية العالمية مثل ما قلت لكم كثير كبيرة وما بتخلص ابدا بيوم واحد ولا بأربع خمس ساعات، كثير كبيرة. كل قسم إذا بدكم تفوتوا عليه حتقضوا فيه نص ساعة تقريبا، والقرية العالمية فيها كثير أجنحة، يعني ما حتلحقوا كل شيء، عرفتوا كيف؟ بس بتستاهل والله، اللي عنده وقت يعني وهو بدبي لا يقصر يجي لهون لأنه حينبسط. هونيك بالوجه في قسم أو جناح أوروبا، طبعا هذا بقلبه بيكون فيه أكثر من قسم لكذا بلد، وفي الأمريكيتان وفي الجناح الروسي والجناح الأفريقي، هدول لحالهم بتحسوا إنه يعني قرية بقلبهم، عرفتوا؟ فيها أكثر من فرع، مش بس مثل القسم السوري مثلا فتنا عليه في بس لسوريا، لا هدول فيهم كثير شغلات. عاملين القرية العالمية مثل قارات هون، فمشان هيك عم اقول لكم مرة ثانية إنه ما بتخلص معكم أبدا بيوم واحد. خلص العرض. وهي أكشاك الفواكه والأكل كمان منتشرة على طول الممشى يعني أو الشارع هون. شوفوا. هلا هلا ديمبرو. هذا كمان. هذا قسم الرماية التكتيكية. هاي البطاطا كثير طيبة. هلا بدنا ناخذ وحدة بطاطا من عنده لندوقها. بده يعملنا البطاطا. شوفوا كيف بيقطعوها أول شيء، كيف بيفردوها. Thank you man. وهاي هي، شايفين؟ يلا راح ندوقها. لحظة نثبت الكاميرا بشي مكان لندوقها. حطيت الكاميرا بعيدة شوي عني لحتى اقدر اصورها كلياتها لانه طويلة. يلا لندوق. طيبة، بطاطا مقلية بس فيها نكهة غريبة، يعني نكهة طيبة حلوة، بتستاهل التجربة، يعني جربوها. كالعادة يا جماعة مثل الأولانيات راح أقضي عليها وبرجع لكم. يلا. شوف شو حلوة هاي. Funny. وهي جناح فلسطين، فلسطين الحبيبة. الله يفرج على اخواننا في فلسطين يا جماعة، لا تنسوا اخوانكم من الدعوة. لبس من التراث الفلسطيني. حبيبي الله يسعدك، شكرا حبيبي. واحدة بس، واحدة بس، أول واحدة. هاي ضيفنا الشاب هدول التنتين. حبيبي في الكرم. حبيبي الله يرضى عليك، الله يرزقكم حبيبي. حبيب القلب. شوفوا هدول الصحون، وهاي خريطة فلسطين الحبيبة. حبيبي الله يسعدك يا رب. وهون كمان شوفوا يا جماعة. هاي بيجي فيها تراب من فلسطين وورق زيتون. حلو. في منها حجم كبير. هاي كتير. هدول حلوين. شايفين ما أحلاهم؟ هلا بصوركم. شو رقم القسم عندك هون المحل؟ محل 3. هلا بصوركم اياه من برا كمان. هي كلها اعمال يدويه ما؟ كل التراث الفلسطيني، هذا خزف الخليل. حلو. الله يرزقكم يا رب حبيبي ويفرجها على فلسطين. اهلا وسهلا. هاي رقم 4 خزف الخليل. إذا بدكم تشتروا من عنده عن جد عنده شغلات كتير حلوة. وهي ال shop كمان ما ضل حدا ما ضيفنا. يسلم ايديك حبيبي، شكرا. حبيب القلب، شو الاخبار؟ شو عم تبيع؟ تراث فلسطيني. حلوين والله. الله يرزقكم حبيبي. وهيك يا حلوين بيكون خلص فيديو اليوم. اذا عجبكم الفيديو حطوا لنا اعجاب مرتب على الفيديو، وشاركوا القناة مع رفقاتكم، واكتبوا لنا تعليق حلو، واشتركوا بالقناة لحتى يوصلكم كل جديد. بشوفكم ان شاء الله بالفيديو اللي جاي يا حلوين، وسلامات.